السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم واحد المسمن اللي كيطلع زوين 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 بالسميده يا البنات ديال البغرير. غادي نديرو الزلافه الاولى، الثانية، غنديرو الثالثة، غادي نديرو الرابعة. هنا عندي كيلو تاع السميده يا البنات، وغادي تشط ليا واحد شوية، بغيت من بعد باش نقرص به. راه عندي كيلو تاع السميده وبقات ليا واحد شوية، بغيتو من بعد. دابا غادي نخوي عليها الماء سخون ونرطبها واحد 10 دقائق باش نرجع باش نخلطها ثاني مع الدقيق تاع الفورص وندير الخميره. المهم دابا غادي نفزكها بشوية الماء والماء سخون. غادي نخلطها مزيان، غادي غير نخلطها ونزيد ليها الماء ونخليها حتى تشرب ليا داك الماء باش نعاود نعجنها. صافي دابا غادي نزيد عليها شوية الماء. غادي ندخل فيها داك الماء مزيان. جربوا البنات هاد الطريقة، راه كيجي فيه واحد الملوي زوين تاع الفران. دابا غادي نغطيها ونخليها واحد 10 دقائق تتشرب ليا داك الماء ونرجع. دابا غادي نجيب الدقيق تاع الفرص، غادي ندير الزلافه الاولى، الزلافه الثانية، الزلافه الثالثة، الرابعة، الزلافه الرابعة. درت كيلو تاع السميده وكيلو تاع الدقيق. شرت ليا واحد شوية تاع الدقيق، داكشي اللي شرت ليا من السميده شرت ليا من الدقيق البنات. صافي هنا غنزيد هذيك، نخوي هذيك السميده، راه شربات ليا الماء، شربات مزيان ورطبات. ها نتوما غنزيد معلقه تاع الملحة، غنديروا المعلقة تاع العسل الحر. هذا هو العسل الحر، وكان عندي واحد شوية، ندير واحد المعلقة، هو اللي كيعطي هذاك اللون ملي كيتحمر مزيان في الفران. غادي ندير جهد المعلقة تاع الخبز باش ندير ليها الماء باش يتولي دوك الحبيبات تاع الخميره. نخوي عليه شوية تاع الماء، يكون سخون ماشي بزاف، المهم يكون الماء دافي. وغادي نزيد الشاشيه ديال الخميره تاع الحلوة. غادي ندير الماء الخميره باش تذوب ليا. صافي دابا غادي ندوز نعجن. راني درت الملحة والعسل وشوية واحد الخميره تاع الحلويات. غادي نخلط هادشي مزيان ونعجنو. غادي ندير القياس اللي غادي يكفيني تاع الماء، هذاك الغرف ما غاديش نديرو كامل، ندير القياس اللي غيكفيني صافي. وغادي نجمع العجينة ديالي وغادي ندلكها مزيان. ما غاديش نخليها تخمر، غير غادي نعجنها وغادي ندوز نخدمها direct تا نقرصها عاد نخليها تخمر. صافي ما بقيتش غنزيد دابا الماء، غادي نعجن بهذاك، ندخل هذاك الدقيق اللي بقى ليا ونعجنها مزيان. صافي ما بقيتش غنزيد دابا الماء، راه خديت القياس ديالي ديال الماء، هذا هو القوام ديال العجينة. ما خصهاش تكون مرخوفه بزاف، ما خصهاش تكون قاصحة بزاف، المهم بين وبين. نزيد شوية ديال الدقيق واحد شوية. صافي غادي نجمع دابا في هذاك الدقيق. صافي العجينة ديالي راه مدلوكه مزيان، غادي ندهنها بشوية ديال الزيت. صافي دابا غادي نلويها في السلوفان ونخليها ترتاح واحد شوية بين ما ندوب الزبدة. صافي دابا العجينة ديالها راه تحت واحد شوية، غادي نكورها. ما نقصتش كبيرة من هنا. صافي دابا غادي نخليهم يرتاحوا شوية. غادي ندوز باش نذوب شوية ديال الزبدة. هانتوما البنات غادي نقرصهم دابا، نسرحهم شوية بحال هكايا، وغادي نخليهم حتى يخمروا ليا شوية، عاد غادي نطيبهم. يلا تسلية. نرتاح شوية. تزيد تغور ناعمة وديات تزيد ناعمة مزيان. صافي دابا غادي نقرصهم، غادي نخليهم حتى تيخمروا. عندهم البنات انا غادي نخليهم حتى تيخمروا، نقرص هادو ونخليهم حتى تيخمروا ونطيبهم ان شاء الله ونرجع معكم. هانتوما الاخوات، هادو المسمنات ديالي راه زينتهم شوية ديال ال coco، شوية ديال ال confiture وكاوكاو. جربوهم البنات راهم.